نتفرجوا الاخوان في هاد الفيديوهات، ولكم الكلمة والكومونتيرات ديالكم، واللي تفرج يدير لنا شي j'aime باش هكا نبقاو ندبروا على فيديوهات يوصلونا ونحطوهم لكم. peace ليكم ولا عزاء للحاقدين، واللي بغى الدله يعطيه له. حنا راه في بلادنا عايشين la belle vie، الله الوطن الملك، عندنا الحليب، عندنا الزيت، عندنا العجلات، عندنا كل شيء كاين، كل شيء كاين، اللهم لك الحمد. وعاش ملكنا العزيز، الله ينصرو لينا والله يخليه لينا والله يحفظ لينا ملكنا ويحفظ لينا ولي العهد الامير مولاي الحسن والعائلة العلوية جمعاء. وتحياتي للامن الوطني اللي كيسهروا على الامن والامان ديال هاد البلاد، لكل راجل ولكل مرأة شريفة في الأمن الوطني، ربي ينصركم وربي يحفظكم، وحنا كشعب مغربي معاكم، وتحياتي لكم. نشوفوا هاد الناس هادو اللي راهم قال لك هما باغيين يحرضوا الشباب المغربي باش يدير انقلاب. تفرج معايا. شنو هذه؟ قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك اذهبوا الى الحبشة لا يظلموا احد. رانا تظلمنا في بلاد مسلمين، في بلاد مسلمين تظلمنا. الرسول قال لك اذهبوا الى الحبشة لا يظلموا احد. رانا تظلمنا في الناس اللي تصلي في الصف الاول، في اللي صلوا في الصف الاول ظلمونا وسرقونا، يا سرقونا اللي صلوا في الصف الاول ويعرفوا ربي ويحجوا بيت ربي، وسراقين سراقين والله ولا الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا. نلوح روحي من فوق الدائرة ونديه معايا الشاب دائرة. ولا سامحين لهم ولا سامحين، رانا نصلوا في الفجر في قيام الليل. سراقين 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 سراقين. انا والله ماني ساكت، والله ماني ساكت، ندي حقي باذن الرحمن الرحيم، نديه حقي نديه. سراقين سراقين سراقين. ظل ننتخب، ها ظل ننتخب والفايده ما كانش. شوفوا. ها في عندي واحدة اخرى مقطعه، راه عندي واحدة اخرى مقطعه في الدار. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سيد رئيس الجمهورية، وزير الداخلية وجماعات المحلية، وزير العدل، خاتم الختام، المنجل المنجل على رئيس البلدية وشاف الدائرة وكله تعرض الحق يبان الحق يبان الحق. انا القائمة طلعها لي بالتصاوير، وطلعها لي بترتيب الاحرف، وطلعها لي باللجنه والاسماء تاعها، طلعها لي كيما البلديات الاخرى والدوائر الاخرى. علاه احنا بلاد وحدنا، احنا متابعين المالي، احنا تم الراس البارح بالتصاوير بكلش، احنا علاه واش اللي متابعين احنا؟ يا سدرات راني بات برا، راني بات برا مع الجبنات قصر صغار يا سدرات، ما عنديش 7 سنين، من 2007 وانا طالعه وهابطه ما كان والو. صدد هون رايح، صدد هون، واحد راه حقه رايح. قول. اذا الواحد راه جزائري ولا مش جزائري، افتحوا لنا هذا الواحد يحرق ولا يحرق روحه والله. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. متابعي الصفحة، صباح الخير عليكم. احنا قدام الوكالة التجارية الجزائرية للمياه واحد خنشلة. مواطنين حي الحسناوة مشكيو من قلة الماء. هذو المواطنين راهم ساكنين بعاد على المديرية ب 20 متر. rue d'Alger ونهج مصاصي ربح هكا. نهج مصاصي ربح هناك. ونخليو الكلمة للشيخ. تفضل يا الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. احنا رانا سكان حي الحسناوي وبالضبط نهج الجزائر وكاين نهج مصاص ربح. رانا ما عندناش الماء في surtout نهج حي الحسناوي، هذا نهج الجزائر، ما عندناش الماء اسبوعين. يعني احنا normalement في الاسبوع عندنا مرتين، وراهي ما تجيش خلاص. رانا اربع مرات درك، اربع مرات معناها اسبوعين، معناها اربع مرات ما جاتش العين عندنا خلاص. جينا الاسبوع اللي فات، جينا عند نائب المدير في la direction، قالنا نهار الاربعاء، احنا رحنا له نهار السبت، نهار الاربعاء قلنا نهار الاربعاء راهي تجي عندكم العين. اليوم راه ما كان والو، رانا استنينا ورانا في البرنامج نتاعنا، راهو حي الحسناوي راهو في البرنامج نتاع اليوم الاربعاء 5 اوت، راهو ما كان والو الى حد اللحظة، رانا ما كان والو. جينا هنا. هنا رحنا للادارة نتاعهم ما لقينا حتى واحد، قال لك روح ارواح هنا الوكالة. الوكاله، دخلنا الوكالة ما لقينا حتى مسؤول باش نريكلاميو. الشيخ علاش قطعتك الحديث؟ ونص وحنا لهنا. كش ما قدمتوا فيه شي سجل شكاوي وكتبتوا باللي نعم كتبنا. ايوا سجل تفضل. الشكاوي. رانا سجلنا الشكوى نتاعنا اليوم، سجلناها بصفة رسمية في سجل الشكاوي راهي بارك موجودة. الله فيك. في تاريخ تاع اليوم بعد رانا ما تاع درنا المرة هذه. نحكيو على اليوم الساعة. احنا واش بغينا؟ بغينا عندنا يومين في الاسبوع، تلقونا يومين في الاسبوع نتاعنا برك، هذا ما كان، ما بغينا والو، ما بغينا لا ثلاثة لا اربعة. راهو نهج الجزائر راهو عنده اسبوعين ما كانش فيه الماء، والنهج اللي وراه، الطريق اللي وراه، الناس راهي تسيق لبرا وتغسل ودير السيارات. وبامكانكم يديروا معاينة. عينيكم يديروا معاينة. إيه. عينا نهضروا رانا نطلبوا بارك من الله المسؤولين فيك. تاعنا، نطلبوا يديروا منهم. خير. بارك الله فيك. تفضل عمي الشيخ. باش نشربوا راه ما عندناش. رانا تفضل نشري عمي. السيتيرنات، رانا كل اسبوع نشريو زوج سيتيرنات. يعطيك. ياسر علينا، ياسر ياسر. تفضل عمي الشيخ. حنا نهج مستصرف، رحنا في 8 ديار réclamer، عندنا عامين حنا ما نشربوش، اللي فوقنا يشربوا واللي تحت يشربوا. جينا المدير فرق قالنا ما عنديش الدراهم باش نخدم نشريكم la vanne تاع 18 مليون، ورحنا مع احنا ما نذكروش الاشخاص يا عمي شو. نعم. ما نذكروش الاشخاص، احكي بك انت، اذكر المنصب. قال انا جيت لرئيس المصلحة ولا جيت المدير، ما خلينا ما نذكروش الاشخاص. كلهم على بالهم بينا، المصلحة كاملة، ما كاين ادارة كي هذا. صافي رحتوا انتم المديرية وجيتوا لهنا. في عامين في كل سمانه نروحوا réclamer. بارك الله فيك. دوكا كي نرجعوا لها، هما كي هادو هما كي نقولوا حنا اللي جاو ديروا réclamation اليوم وما لقاوش اللي يستقبلهم، عليها عيطوا لنا جينا هنا ديروا لهم فيديو. هادو ما لقاوش اللي يستقبلهم، صافي اليوم راحوا للمديريه الفوق تاع ما لقاوش، وجاو لهنا ما لقاوش. شيخ يا جماعة ما كذبناش، الوقت لحد الساعة لحد من على قد جيتوا اخو؟ من الصباح. 8:30، 8:30. بارك الله فيك خويا. الناس هادو كاين فيهم اللي ما يخدمش وما يقدرش يشري citerne نهار بعد نهار، وكاين حتى اللي ما تهبطلوش citerne نهار في هبطه. هاي دوكا اذا رئيس الجمهورية يقول لكم من المستحيل مواطن ما تجيش العين يومين، احنا نحكيو على خطره في سمانه ما كانش. حنا بغينا نقولوا حنايا رئيس الجمهورية وفي واد، وحنا في واد، الشعب راهو في واد. المسؤول الاول على الشركة هذه ولا المديرية هذه، حنا ماذا بينا اخوات الدخل، حنا كرانا ما réclamation، حنا نسكنوا 20 متر على المديرية تاع، كيفاه حنا ما لقيتناش الحل؟ كيفاه تحب تلقى حل هو الخنشله الكل؟ والسلام عليكم ورحمة الله. لا باش ما نغلطوش. اي واحد يسقسي، واحد يسال، واحد. شنو هو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هنا سكان حي 540 تهزيل 540، جزء من حي 500، جزء من حي 540 تهزيل. بعد أن سدت في وجوهنا كل الأبواب اضطررنا لتسجيل هذا الفيديو. ها هم السكان هنا حاضرين. وانت فين وحنا فين؟ نحن نعلم أن أزمة الماء في حي البحبح عامة معروفة في كل الأحياء عامة، لكن هذا الحي راه يعاني بحالة خاصة، يعني معاناة كبيرة ياسر، لدرجة أنه الماء راه هنايا ما يوصلناش 15 يوم. وتواصلنا مع الهيئة المعنية، المكتب المعني، راديو حاسي بحبح، مكتب حاسي بحبح، تواصلنا معاه وراه يشوفنا في الفيديو عرفنا زين. تواصلنا معاه أكثر من 10 مرات، نجوه هنا جيران نشكاو ليه، مرات يعاملنا معاملة سيئة، ومرات حتى يقول لنا يا ودي، قالنا ما عندكم ما ديروا لي، ما عندك ما نديروا. احنا طررنا التسجيل هذا، وحنا هذا النداء نوجهوه لوالي الولاية، لا شاف دائرة ولا غيره، لانه هذه الهيئات ما سمعوناش، ما سمعوناش. اي الهرم السلطة خويا، حنايا هذا الفيديو حنايا شوف نحتاجوا الماء يجينا كيما الناس، كيما سمانه ما نضرب لي انا 20 يوم ما يجينيش الماء، علاه 20 يوم ما يجيناش الظلم؟ علاه بشكل غير كافي، واذا جا مش كافي، واذا جا مش كافي. وحنا اليوم ربع ساعة ويحسب الحصة كانه جات. احنا اليوم الاوراق موجودة، الحصة في الواقع غير موجود الماء. احنا اليوم نوجهوا هذه وانت فين وحنا فين؟ واستيقاظه حتى ويبان لك الفرق يا مصباح. سي تبون، عمي تبون. اليوم راها حاسي بحبح، راها تعاني من كل. شنو هذا؟ الماء رانا في الزش والعطش. لا حول ولا قوة الا بالله. رانا في حي 540 وحي فاطمة الزهراء. اليوم سيد الرئيس والي ولاية واللي وراهم وصية على دائرة حاسي بحبح أو ولاية الجلفة، اليوم نطالبكم تشوفونا وتبعثونا لجنة التحقيق. وانت فين وحنا فين؟ لجنة التحقيق تشوفنا. نطلبوا من السيادة المحترمة. ليه؟ حجة تاع راه الحجة تاع راه عندنا عطل ولا راه ما كاينش الماء. لا حول ولا قوة. كاين ثلاث حجج. كاين عطل، على بالنا كاين عطل، حنا قبلوا، حنا رانا من بداية الصيف نعانوا. والحجة نتاع الكهرباء وكذا جاوزنا هذيك الحجة. ال réseau جديد، ال réseau في هذا الحي مخدوم جديد، والابار جديدة تاع ثويليه. معنا ما كانش حجه، حنايا ماناش عارفين. وانت فين وحنا فين؟ سبع حواسي، حنايا حنا فاهمينها كيما هاك، حنا هذا هو، حنا مستوى فاهمنا كيما هاك، حنايا متعمدين راه مهمشينا بالعاني، ربما لان ما هضرناش معاهم مزيان ولا كذا، متعمدين يهمشوا فينا بالعاني، حنا نطالبوا بلجنه، شاف الدائرة اذا كان راه يسمع فينا والله الوالي ولاية، دبر راسو يجوا لينا حنا مواطنين كيما الجزائريين، طق لي الماء خويا، طق لي الماء، هذه اللي نعرفها انا، ما نفهمش. نطلب حتى بالسيد الوالي شخصيا. الامور التقنية هذيك ما تخصنيش انا، وتاع الحجة تاع راكم ما عندكمش كونتورات هذيك فوتوا هذيك ما عندك، روح ركب compteur خويا، ركب compteur، ركب compteur طق لي الماء، انا نعرف الميجي هذه هي. وها هو الرئيس، انت تعليمات الرئيس ضاربين هنا في حاسي بحبح، ضاربين عرض الحائط، الماء يقول لك الماء لازم يجي كل يوم، احنا رانا في شر يا عباد الله، رانا في شر، اتقوا الله يا سيدي، خافوا ربي فينا. وبعض المواطنين الفقراء وكلها فقراء حاسي بحبح. ما يهمش فقراء يطلق لنا الماء، حنا نعرف نطلق الماء، ورانا مستعدين للتصعيد، ورانا مستعدين للتصعيد، وراسلنا الوالي، بعثنا ارسالية، راه عندنا نذير في المكاتب المختصة، بعثنا ارساليات ونعرفوا الادارة ونعرفوا الامور ونعرفوا السلم الاداري، وتعاملنا معاكم بحسن سيره، ولهذا رانا مستعدين للتصعيد، يا تطلقوا لنا الماء راح نصعدوا معكم، هم جيران هنا حاضر راح نتصعد. ما تحدثنيش، انا اطلق لي الماء، نقطة انتهى. السلام عليكم. شكرا، بارك الله فيك. بارك الله فيك. خلاص صح. السلام عليكم اورو انفو. خويا لاباس؟ والله خويا فوتنا هذا ال message اللي راك سلكنا. شوف هادو هنايا رانا عند ال grand garage، شوف بلاصة كي دايرة، grand garage du centre، بلاصة touristique. انا نسكن منا les touristes، والله العظيم ما كان نهار اللي ما يفوتوش فيه les touristes منا. راك عارف بلاصة هما centre-ville، يشوفوا هاد les appartements haussmanniens، بلاصة زعما ما شاء الله. بلاصة كيما هكا مخليين هنايا la poubelle، هكا عندك la poubelle، هادو الناس راكدين هنايا طوبات حاشاك الوسخ. شوف والله خويا لو كان ديروا ال nécessaire ان شاء الله وفوتوا هذا ال message، بالك يجوا ينقوا شوية الدعوة هنايا ويزوقوها، بالك au moins les touristes يشوفوا image شابه على centre-ville تاعنا. بلاصة كي دايرة. شوف جاوبتك كم الزوج يا ويقول لك عمي تبون، ويقول لك عمي القلاوي، عمي شنقريحه، او عمي تبون هكا، عمي تبون هو كان حليبو وهكا. هذه العهده الثانية كيفاه صاحبي، نولوا ناكلوا في بعضنا، ليك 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 خارج ليك، اوب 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 اوب، اوه حي اوه حي ليك ليك ليك. ام خيتي انا ساره صاري في الدوار، انا ساره صاري في الدوار. وانت فين وحنا فين؟ هذا راهم يبيعوا في الغبرة ولا في الحليب ولا ما فهمش انا. بابا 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 اوزع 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 مولا مبيرو. لا حول ولا قوة. ديك الدبزه راهي على الحليب يا نمي. امور الطهاري هذا بدون نبعثوا لك ليك spécial يا خيك يا مورا الطهاري. شوفوا هادي داري والله هادي داري، هادي la zone تاعي، دايرة فوقها الغاز، وهنايا هنا التواليت تاعي. هاراي وانت فين وحنا فين؟ ويبان لك الفرق يا ابو صباع. اقسم بالله لا هادي هي كوزينتي. هاي انا كوزينتي، ها وانا l'argenté ما ديتهاش، البيفي ما ديتهاش معايا. راه نوريكم حاجة، انا مازال ما نروح باش تامنوني بلي هذه داري، داري. حرام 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 حرام. اديداس تاع ولادي، اقسم بالله اديداس تاع ولادي. شفتوا les اديداس تاع ولادي اللي ما بغيتش نديهم. ها مالا اديداس تاع ولادي، ها مالا. شفتوهم هادو؟ والله لا. وانت فين وحنا فين؟ يبان لك الفرق يا ابو صباح. هاي لا فرشتنا، هاي لا هادي داري، هنا داري تهست وانا قعدت برا. وين نقعد؟ يجي ندير كيطون هنا، لا هادي هي داري، اقسم بالله. هنا ولدي كان كنت دار، طحت هنا كنت دايرة ولدي دار. هذه داري، هذه هي chambre تي، وهذه كوزينتي. وانت فين وحنا فين؟ ويبان لك الفرق يا ابو صباح. انا كنت نسكن هنا، هذه داري، اقسم بالله هذه داري، هذه chambre وهذه كوزينه وهذه حاجة حمام. اديداس تاع ولادي كيما خليتهم. هذا البيفي تاعي تاع الكوزينة ما بقيتش نديه، قلت يتقلني. السلام عليكم. حبيت نوجه رسالتي لرئيسنا عبد المجيد تبون، رئيسنا ربي يحفظه. وانت فين وحنا فين؟ ويبان لك الفرق يا ابو صباع. في الكراجات، محلات تاع غريغوري أبروفال. بابا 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 شنو هذا؟ سيد الرئيس إلا تسمع فيا، لا حول ولا قوة. أنا درت كاع مجهودي من 2012، حنا صابرين وحنا صابرين، الله غالب. كنت نكري 18 سنة وأنا نكري، وليت نكري بالشهرين بثلاث شهور، ومن بعد كتب ربي دخلت لهاد الكراجات 2012 مع بناتي. وانت فين وحنا فين؟ ويبان لك الفرق يا ابو صباع. كاين اللي زايدين هنا وكاين اللي جبناهم صغار وراهم رجال. بابا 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 شنو هذا؟ لا حول ولا قوة. وانت فين وحنا فين؟ ويبان لك الفرق يا ابو صباع. بابا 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 شنو هذا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. وانت فين وحنا فين؟ ويبان لك الفرق يا ابو صباع. بابا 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 شنو هذا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. والله راني يوميا كل ما نخرج ندعي ربي يا ربي لا مت ما نديش ناس معايا ولا نقتل عايلتي بسبب هذا البنوات والطرق اللي راكم خادمينهم. والله لا عيب، والله أسوأ مرحلة مرت عليها الجزائر هي هذه المرحلة. إلى بنو تاع ماروتي يسوى 2.5 ملايين، 4 بنوات ب10 ملايين، هذه كاينه منها. ايا قول لي انت شهر تنجم تشري 4 بنوات، انتم راكم كاع ب les Audi وال matériel جديد طب طب، وحنايا خليتونا في الهم. طونوبيل 2012 خالصة، البنوات ما كاش، حرمتونا من كلش. الصيف وما رحناش حوسنا معاكم ابن عمي. وعلاه اللي ماهوش قادر خويا المسؤولية يتنحى يخلي الناس تخدم. علاه راكم تبريزو فينا وحطمتونا احلامنا يا ابن عمي. والله لا كرهنا. وراه رئيس الجمهورية انا راني تنكت اودي. ها سبحان الله، ولا العشاء ما عنديش ربي. وانت فين؟ حبستوا عليا الاسواق داري انا، واش عطاتني الدولة؟ انا حياتي ما عطيتوني حتى حيه. انا داير برويطه وداير طابله نسترزق منها، فهمت؟ يحسبوني عطاي كيما العطايين اللي باتوا يسرقوا. انا نخدم بذراعي يا ربي، وهما العطايين يسبوا في سبي. وراه رئيس الجمهورية هذا، وراه كذا. ها سيدي الادارات كاع مسكره، وكي تروح تقضي قضية يقول لك مسكره. تخلصوني، ها خلصوني انا ولا خسارة فيا انا. ولا العدس اللي تاكلوا في الشتاء. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي راهو شاد البنوات وما خلاناش نجيبوا البنوات. الناس بدراهمهم خليه يمبورتي خويا. ها دوك هذا كيفاه pneu. وانت فين وحنا فين؟ وهذا ويبان لك الفرق يا ابو صباح، وهذاك مكلاطي، وهذه كيفاه بالك ولا في العدس اللي تاكلوا في الشتاء. حسبي الله ونعم الوكيل. شنو حسبي الله ونعم. شوفوا الكاميون هذا، يعني الحالة تاع الروادي اللي راهم يمشي بها. الروده اللي ملها صغيرة على اللي منا، والروادي اللي منا مكريفين كاع هابطين. لا تشركش ما يدير accident ولا يجي فريني ما يشد والو هذا. والله غير كارثة يا. شوف اللي منا مكريفين واللي منا روده كبيرة على روده. لهاد الدرجة يعني وصلنا نمشيو بال matériel، البنوات ما كاش. في واحدة من أغرب الأزمات الاقتصادية، أصبح شراء عجلات السيارة في الجزائر أشبه بالحصول على مادة نادرة. السبب سياسة حكومية لتقليص الاستيراد بحجة حماية العملة الصعبة بعد تراجع احتياطات النقد وضعف الدينار. لكن